اوعى يسحب لك المغاربة اغبياء، اوعى يسحب لك ان شي واحد يقدر يضحك على المغاربة. غندير واحد التحدي مع الناس اللي ما عجبهمش الحال. ارى ليا واحد من بره المغرب كيدوي على المغرب وداير قناة يوتيوب ومش مفعل الربح فيها وما بيستافدش، ارى ليا واحد فقط. خلي علينا هادي. ارى ليا شي مغربي او مغربية داير قناة باليوتيوب وما كيدويش حيت يربح ومش مفعل الربح، ارى ليا واحد فقط او واحدة. العبد لله اللي قدامك عندي اكتر من 50 مليون مشاهده على قناة اليوتيوب وداخل على 70,000 abonnés، وما عنديش حاجة اسمها ربح وما نفعلوش وما نعرف يعني ايه ربح ومنين يجي واش كندير فيه. كندير الفيديو ونلوحه ونحطه للمغاربة باش نوصل ليهم ويوصلوا ليا. هذا ما كان. ارى لي انت واحد من بره المغرب او من داخل المغرب داير باليوتيوب قناة ومش مفعل الربح عليها وكله بغى يستفاد. انا ما عندي لا ربح ما عندي والو.